السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيفكم؟ إن شاء الله بخير. إن شاء الله دائما بتكونوا بخير وصحة وعافية. اليوم يا نور جبنا لك لعبة سريعة وبدها سرعة وبدها سرعة بديهة، يعني لازم تكون سريع جدا. تمام؟ تمام. يعني أنا بقول لك أخضر بدك تمسك الأخضر، بدي أقول لك أحمر بدك تمسك الأحمر، أنت وإسلام منافسة، واللي بربح له 100 ليرة كهنة. حطها هون مشان كل ما لعبتوا تشوفوها تتذكروا وتتحمسوا أكثر. يلا قوم وقف إسلام هون، نزل لي إيديك. متحمس. وقف هيك، وأنت نزل لي إيديك، وقف. مشان يصير اجمالي 15 مرة بدنا نعيدها، يعني 15 مرة بدنا نعيدها ونشوف مين رح يجمع نقط أكثر، وأنا رح أشارك معكم. يلا هلا بنبلش بنور، أنت نقي يا نور. يلا أصفر. أنا هي نقطة لإلي. تمام. يلا نقطة لك. أصفر. يا حرام، هي نقطة لنور. يلا إسلام أنت نقي، إيش بدنا؟ صراحة أحمر. أحمر. يا الله، نقطة يا لإلي. الله. يلا هلا دور نور، نقي أنت نور. برجر. يا الله سبقته لإسلام. هي كم نقطة صار عندي أنا؟ 2. نقطتين. يلا هلا دوري أنا. أنا عندي نقطة. دوري أنا. إسلام عنده صفر. تمام. أصفر. كفو إسلام، كفو كفو. لا نقطة. يلا لإسلام. نقطة لإسلام. صار أنا نقطتين وأنت نقطة وإسلام نقطة، يعني إجمالي صار لاعبين 4 مرات، ضل عنا 11 مرة. يلا دور إسلام. يلا إسلام أنت اختار، نزل إيديك نور. أبيض. نقطة إلي، 3. يلا يلا دور مين؟ دور نور. برجر. لا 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 لا. يلا هي صار عندنا 4 نقاط. يلا 4. دور مين هلا؟ دوري أنا. إيه. دوري أنا، استنى. نزل إيديك، نزلوا إيديكم، ما بصير، لا تغشوا. لأنه يلا دوري أنا. كثير. أبيض. أخذت المية، أخذت المية، لك هات المية. أيوة هاي أنت نقطتين وإسلام نقطة وأنا 4. صار هلا إجمالي، إسلام دور. صار إجمالي 7. هلا إسلام ينقي. اي ضل تقريبا قدهم. يلا إسلام نقي. أزرق. yes yes. 3 3 4 1. يلا دوري أنا. دوري. لا دوري أنا. تمام دورك. أصفر. يا إسلام، الله، كفو يا إسلام. الله، يا الله. إسلام. اصطمد على الأرض ونرجع نعيده. لا خلص بس أخذها هو. يلا هي 2 3 4. 2 3 4 9. هلا ضل عندنا إسلام 6. ينقي. إسلام ينقي. ضل عندنا 6. لا دورك أنت. تمام. أصفر. لا، لا، لا. أنا. 5. 5. يلا دور إسلام ينقي. برجر. لا دوري لا أنا. لا لا أنا مسكت. لا، طلع بإيدي، لك بإيدي، لا، بإيدي. لا، لا. أنت كمشت لي إيدي. لا لا كنت أنا. إيدك كبيرة. صار 6 6 ب2 ب3. 6 2 3 11. أكيد بابا رح يربح. 11. استنى. أكيد. يلا دوري أنا؟ إيه. شلونكم؟ شو بخير؟ إن شاء الله بخير. نور. نزل ايديكم، نزل ايديكم، استنوا. أخضر. ما بدي أخضر. شو بك؟ أنت منيح؟ أصفر، أصفر. yes yes. نور. 6 4. 4 4 6 2. غش. هلا دورك أنت، يلا نقلنا. أحمر. أحمر. 7. أنا شو قال؟ أنا شو أنا أنا 5. 5. لا أنت 4. 4. أنا 5. لا 5. 5؟ إيه 5. والله نسيت أنا، ما بعرف إيش شو، 5 ولا 4؟ شو 4 ولا 5؟ أنا والله نسيت. 5، 5، 5. أقول 5، خلص. 5، وأنا 7، 12، وإسلام 2. لا واحد. لا 2. إجمالي صاروا 7 ب2 9، وأنت 5، 14. ضل آخر وحدة. يلا. لا. دوري أنا هالمرة، أنا رح أنقي آخر وحدة. يعني اكيد انت الربحان. نزل ايديك. يعني اكيد. نزل ايديك انت كمان. اكيد انت الربحان. استنى. طيب ايش رايك نتحدى بعضنا بهي؟ تمام. شلوني معك؟ تمام. يعني انا مستعد اتنازل عن النقط كلهم. انا بشوف مين بيناتكم رح يربح، انت ولا اسلام؟ 0 0 0 0. مو 0 0 0، لا. تمام. انا شوف، انا تمام، 7 اللي 7. بده يمسك هي هلا بدي اختارها، بدي اعطيه النقاط تبعاتي، بدي اعطيها له. شلوني معك؟ هو بعد بربح. تمام؟ تمام. يعني اللي بيختارها صح؟ يعني مثلا ايه اللي اختارها صح، انا اذا قلت لك اختار مثلا قلت ازرق وانت كمشتها، انا مو 7 بدي اعطيك 7 لك، انت بتربح. تمام. واذا قال اسلام كمشها اسلام، بدي اعطي هون لاسلام، اسلام بربح. تمام. بياخذ ال 100. ها؟ تمام. ما بتبكي وانت كمان ما بتبكي. اصلا انا ما تمام؟ ببكي، اصلا انا ما ببكي. ما ببكوا. يلا نزلي إيه، ايديك. ايوه نزلي ايديك، نزلي ايديك، طلعها بالعدل. نزل ايديك هون، نزل ايديك. شايفين هاي ال 100؟ اكيد هلا بتقول الاصفر مستحيل. هاي النصيب مين؟ فورا. لا مو شرط، انا بجوز اقول غير لون. طيب ها مو هيك؟ ايه. عشان ما اظلمكم. ها مزبوط كلامك. تمام. ها حلو. حطيتهم كلهم بالنص عشان ما يصير في غش. ها كلياتهم بالنص. تمام، كلياتهم بالنص، مثل ما هن قريبات عليك قريبات على اسلام، صح ولا ما صح؟ صح صح. يلا واحد. ايش بك؟ طلع فيني في 100 ليرة. ها اللي رح يربح هي هو رح يربح اللعبة كلها، ربح ال 100. تمام؟ جاهزين؟ متحمسين. جاهزين؟ جاهزين. متحمسين؟ متحمسين. ايوه. اخضر. ما في. ما في اخضر، استنى. اسود. ما ما في. جهزوا حالكم، هون عم بخايلكم. وقف. فضي. ما في. ما في. ما في. اصفر. فزت فزت فزت. خلاص انت خسرت. لا تبكي، ها ما بصير تبكي. ما بصير تبكي، ليش ما حتى بصير يبكي؟ تبكي. شوف ابي يبكي. انت وقت قلت له ابكي، انت وقت قلت له لا تبكي صار يبكي. طيب اذا قلت لك انه انت الله يهديك، انا بس بعضيها براضي هذا براضي هذا. خلص لفوا بعضكم. اسمع نور طلع امسك هاي ال 100، تعال. خلص. استنى. انا كل مرة بسوي هيك، ايش بدنا نسوي؟ نحن بنفتح التحدي على اساس تحدي، اخر شيء ببرك براضي العالم. خيو هاي 100 لك انت لانك ربحت، وهي 100 لنور كمان لانه ربح. تمام؟ تمام. يلا لفوا بعضكم، يلا لفوا بعضكم. هلا ايش بدنا نقول للمتابعين؟ بدنا نقول لهم الحمد لله وصلنا ل 5000 متابع. يلا طلع الكاميرا نور. هلا عن جد إسلام. وصلنا؟ اي الحمد لله وصلنا ل 5100 كمان. ان شاء الله توصلونا للمليون. ان شاء الله. ايه حاولوا توصلونا باقرب وقت ل 10000. ان شاء الله. وحاليا اذا لاحظتوا نحن عم نكثف النشر، عم ننشر يوم اي يوم لا عم ننزل فيديوهات. ان شاء الله يكون عجبكم هذا الفيديو واستمتعتوا بالمشاهدة، ولا تنسوا تحطوا لنا اعجابات على الفيديوهات. وقت انتم بتشوفوا الفيديو حطوا لنا اعجاب مشان يوصل لعدد اكبر، وشاركوا المقطع مشان كمان يوصل لعدد اكبر عدد ممكن. هلا بقى اسلام شوي اليوم مرضان، عن جد اليوم مرضان، مترشح ومقرب، فما كان يعني له خلق يصور كثير، كان متشطح. انه له قوم صور الفيديو مشان مشان لا، لا. نغير جو، صح ولا ما صح يا اسلام؟ هلا اذا تقول للمتابعين اسلام. هلا بكي لانه مرضان، مرضان وهيك. ما بكي لانه خسرها، بكي لانه مرضان، صح ولا لا يا اسلام؟ طلع المتابعين هون، صح ولا لا صح؟ صح. احكي معهم يلا، ايش بدك تقول لهم؟ بس اكثر شيء ضحكني انه اسلام صار هيك يعمل. ايه على صفن وصار بده يبكي. يلا خلينا ننهي الفيديو. يلا اسلام طلع الكاميرا، انت انهي الفيديو، ايش بدك تقول لهم؟ مني مني ومن بابا واسلام بنقول لكم سلام.